بالنسبة لها هي ما خصهاش تخرج واحد السوق لواحد المغرب، واحد اللاعب اللي مشهور، واحد اللاعب الا بغات تطلع عليه، يمكن بغات تطلع ال buzz على قبله، يمكن معاه هي وشويه، هي وعيشه الدويبه، راه ما يمكن ما بقاش ليهم الوجود في الساحة الفنيه. يمكن هذا الشيء في نظري انا. يعني بغات. بغيت تقولي بغات تركب على الموجه ديال عيشه الدويبه اللي كانت مؤخرا خرجات. خرجت بديك ال live تاعي، بداك الفيديو ديال ديروا جوج رجاله، ولا لا بغيتي زعما شي راجل اخر سيري عنده ولا هذا. بالنسبة لها هي هذه خرجت على زيات، وبالنسبة لها زيات راه شي حاجة اللي بزاف عليها وما غتوصلوش حتى في الحذاء اللي تيلبس، يعني في الحذاء الرياضي اللي تيلبس ما غتوصلوش فاتي جمالي. مروه، مجموعة ديال الناس ولا كنشوفوا كيبغيو يطلعوا في ال tendance، في ال buzz وكيبداو على ظهر واحد اخر، على ظهر واحد. بحال هاد الناس هادو. بحال هاد الناس حشومه بزاف ديال الناس دابا تيطلعوا على ظهر وحدين اخرين، يعني تيخرج يبدا يدوي عليا انا ولا يدوي على الاخر ولا يدوي عليك انت باش هو يطلع في ال tendance. وبالنسبة لي انا دابا غيدوي عليا واحد الانسان اللي ما غيوصلنيش وما غيعرفنيش اشنا هما المؤهلات ديالي، كيفاش العقل ديالي وهادي، يعني ما بركش معايا باش غيعرفني انا. حتى بعض الناس غيقول لك انت باغا ديري ال buzz على ظهر هاد الناس هادو، شنو تبغى تقول لهم؟ انا ما باغاش ندير ال buzz، انا فاعله جمعويه. لا، ما انا عندك ما عندك لا ما عندي لا علاقة لا جمال لا بالزيات ولا بالفاتي جمالي. وما عندك لا فيسبوك لا يوتيوب؟ لا، عندي مع الفيسبوك واليوتيوب. لا، ما عندكش قناة. لا، ما عنديش page، ولكن انا غندير page في اليوتيوب، غندير page في اليوتيوب، غندير page في اليوتيوب، ضروري ندير page في اليوتيوب. وبالنسبة لها هي ما خاصهاش تخرج بهذا السوء اللعاب ديالنا، يعني كاع المغاربة غيناقضوها. واخا وقع هذاك المشكل كان علاه ما تخرجش فيه. ما تخرج، واخا وقع داك المشكل ما كانش عليها تخرج بالسوء اللي، حيت هذاك اللاعب راه لاعب محترم ومرضي الوالدين وتيتعامل مع المغاربة زوين، يعني ال salaire ديالو ديال الكره راه ما تياخذوش، ما تيديروش الجيب ديالو. المنتخب. يعني ديال المنتخب عطاه كلشي الايتام، يعني راه واحد الانسان ما هو ولا حكيمه، راه واحد الانسان تبارك الله في المستوى، وتنحترموهم وتنقدروهم وتنحييهم من هاد الصحافه، راه حيت هزوا لينا الراية ديال المغرب وفرحونا. عرفتي شنو هي نهار داك نهار الكره ديال المغرب، ديال المنتخب، راه فرحوا الشعب المغربي كامل في العالم كامل تبارك الله، راه ماشي. نعم اخويا. واش كتعرفي فاتي جمالي، شنو الادوار ديالها؟ كتمثل شي فيلم. شي فيلم؟ أغنية. لعبات شي دور زوين؟ ممثله. كتعرفيها؟ كتشوفيها؟ لا، عمرني شفتها، ولكن ممثله. كتسمع بها ممثله؟ تنسمع بها ممثله، عمرني شفتها. كانت خرجت واحد الاغنية وكانوا عمرني شفت هاد الاغنية ديالها. انا التلفازه تنتفرج في داكشي ديال مصر، نتفرج في واخا نسولك الاخت مروه، الطريقة اللي تكلمت بها فاتي جمالي يعني خلات سخط كبير من طرف المغاربه، كيفاش الطريقة وكيفاش تكلمات بطريقة استفزازيه بحق حكيم زياش. يعني داك شوف، يعني هاد زعما هاد الفيديو اللي خرجت به في حق زيات، يعني خرجت به لا علاقه، ما خصهاش تخرج به اصلا، اصلا ما خصهاش تخرج به في الحقيقه، بانه حيت هذاك واحد الولد اللي معروف في المغرب، ويعني لعاب كبير وكل العالم كامل تيعرفوا صغير تيعرفوا. ولا فاتي جمال؟ لا، زيات. زياش زياش. زيات. انا مع قرواده، ما ديوش عليا، ما نديرش ما اللي قلتها قولوها. زيات زيات غنفضلوا، راه حيت زيات هز ليا الراية ديال المغرب. حاجة ياك. وزيات هز ليا. هي شنو عطاك؟ شوف، زيات عطى للبلاد، عطى للمغرب، عطى لي ال drapeau. وهز ال drapeau ديال المغرب. عالمياً. هي شو هزات ليا؟ هزت ليا فيلم. ما تعرفش انا داك الفيلم كاع اللي هزيت. مروه مروه.